مساء الخير عميراتي، مرحبا بكم في قناتي قناة لولو. اليوم جيتكم بفيديو جديد. الفيديو هذا عبارة عن وصفة تيزانة باش تساعدكم في حرق الدهون. كما عم بالكم رانا في فصل الشتاء. قبل ما ندخل الوصفة تاعي البنات، حبيت نعطيكم بعض النصائح ديروهم وانتم في مرحلة الرجيم. النصيحة الأولى البنات، عم بالكم واحد كي يكون سمين ويشيل يتبدل فيه كلش، حتى الكور يتبدل، لابو تاع الانسان تتبدل تماما. على هذه ننصحكم تدهنوا الكور تاعكم مليح مليح، تضغطيوه مليح مليح بوش عندكم باغ اكزومبل زيت اللوز، ميكسا بيبي، زيت ارغان، زيت سمسم، والزيت المخيره كامل البنات اللي ننصحكم بها وسيتها انايا شخصيا هي زيت الفازلين. زيت الفازلين مليحه بالبزاف. زيت الفازلين للكور تاعك كي ديري زيت الفازلين ديري اوماسي، باسكو زيت الفازلين تضغطي لو كور او ميم طون تحرق مليحه، تساعد في الحرق. زيت الفازلين البنات ننصحكم بها، رائعه زيت الفازلين، ننصحكم بها تاع الصح صح، سورتو في منطقه البطن وفي الفخاتين. البنات ما نطولش عليكم باش نجوزوا الوصفه تاعنا، نشرح لكم المكونات قبل ومن بعد نجوزوا طريقه التحضير. الحاجه الاولى عندنا 4 مكونات وهما القرفه، درسين الكنار، وعندنا المكون الثاني حبه الهيل، هذه الحبه اللي كتشوفي فيها حبه الهيل، وعندنا الكمون، وعندنا زريعه البسباس. يسمى عندنا 4 مكونات: القرفه، كمون، زريعه البسباس، وحبه الهيل. هاد المكونات تحطيهم في باطه كيما انا ندير هكا، نخلطهم، نشري شويه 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 ونديرهم كامل في باطه ونخلطهم. ما نخليش كل باطه في هذه كمون ونرفد بشويه، لا لا، انا نخلطهم كامل. ومن بعد كي نجي رايحه نطيبهم في كاسرونه، نرفد الا راح ندير تاع نهار واحد، نرفد مغرف تاع ماكله، نغسلها ونرميها في الكاسرونه ونزيد لها مطرق تاع قرفه كيما هكا ونخليها تغلي 15 دقيقه، تغلي مليح مليح. نحطها بجيه ونخليها تبرد، بصح نديرها قبل ما نشربها بواحد 2 سوايع باش تزيد تطلق مليح وتجي قاصحه وتعاوننا مليح في الحرق. اما كيما قلت لكم البنات، هادو كاع كي يتغلاو يقعدوا 15 دقيقه في كاسرونه يتحطوا لك. وكيفاش تشرب ووقتاش تشرب هاد التيزانه؟ بعد ما تغليتيها راح تحصلي على هاد الانتزان كيما هكذايا. شوفوا كيفاش درتها انا عاقده وقاويه، باسكو نخليها تغلي 15 دقيقه ونخليها تقعد واحد 2 سوايع قبل ما نشربها، باش تجي باش يكون المفعول تاعها مليح، يكونوا هذوك المكونات تلقوا داخل الكاسرونه. نشرب كاس قبل ما نجي نرقد. اخر حاجه اللي نديرها نشرب هذا الكاس. انا باغ كونط انا باش نكون صريحه معاكم، تالمو نحب نشرب الحوايج السوائل وكما قلت لكم نشرب لي ديتوكس والماء بزاف. هاديه نشرب بارد وسخون. في النهار نشربها بارده نورمال في بلاصه الماء، وفي الليل نشرب كاس سخون. اللي تقدر تشربها في النهار بارده عادي تشربها، وفي الليل تشربها سخون. البنات ما تبخلوش على رواحكم بالحوايج سوائل، قلت لكم باللي راهي مفيده جدا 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 للصحه تاعكم ومليحه للرجيم. البنات بالسوائل تشيانو، الماء يشين، ما كاش اللي ما يعرفش باللي الماء ما يشين. على هذا ننصحكم بالسوائل اشربوهم. التفاح ننصحكم به تاني، كولوا التفاح باسكو تشبعوا. والحاجه المليحه ما لازمش تبقاو تفكروا في الرجيم وتفكروا راكو جيعانين، التهاو فيكش حاجه. ما تقعدوش غير تخمي تقولي نو راني جيعانه جي فان، نو نو نو. انسي بلي راكي ديري ريجيم، تفكري حاجه بلي كي نكونوا حنا في رمضان نهار الاول يجينا واعر، الدوزيام تاني كيف كيف، ومن بعد غير ندخلوا في 3 ايام 4 ايام رمضان يجينا ساهل يروحوا ما نفيقوش به. هكذاك الريجيم غير كي نوالفوا بالريجيم ونوالفوا سمانه الاولى سي بون ندخلونا في كيما انا صدقوني والفت بالريجيم، عندي ريجيم حاجه عاديه، ما ماشي كيما في بداياتي الاولين كانتني صح حاجه ماشي سهله، ومن بعد والفت وليت نورمال. وباقيه دركا ما نكذبش عليكم ساعات وندير حوايج نشربهم ومنا سا ديبون، كيما ساعات كيما كامل الناس دي فوا تنرفد هذاك الكيلو هذاك الكيلو ورطل، بصح نعاود نطيحهم سوغ بلاص، ما نخليهمش يقعدوا. وليت موسوسه تالم واحد كي يكون سمين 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 ومن بعد كي يشيان غير يشوف روحو سمان شويه يولي يتقلق ما يحملش هذاك البوا تاعو. انا وليت ندير تري اتونسيون باش ما نعاودش نسمان. كي ناكل كش حاجه كغا كيما قلت لكم نشرب كاس تاع قارص، نشرب تيزانه كيما هكذا، ندير دي كرام، ندير حوايج باش ما نعاودش نرجع في فوش بديت. دائما لازم خلاص تشوفي اتونسيون باش ما تعاوديش تطيحي في الاخطاء اللي درتيهم من قبل. والحاجه اللي صدقوني انا اللي درتها مور ما كملت كامل الريجيم تاعي، رحت درت شوبينغ، بردت قلبي، شريت واش حبيت
شريت الحوايج اللي كنت سخفانه عليهم من قبل وما نقدرش نلبسهم، وين ما لقيتش لي طاي تاعي، ولا كاين حوايج باغ اكزومبل دي فيست قصار نقول ما نلبسش فيستا قصيره باسكو نبان سمينه، لازمني نلبس فيستا حتى للركبه نخبي روحي باسكو نقول يشوفوني ناس يضحكوا عليا، ومن يسمى لبست الحوايج اللي حبيتهم انايا وما بخلتش على روحي بحتى حاجه. وكانت كل ما نشوف روحي شينت كيلو زوج تكون عندي فرحه ويكون عندي كوراج. صدقيني هي هذا الكوراج من راح يجيكم كي تبداو تشوفوا روحكم نقصتوا في الوزن. كاين ناس متعقده من الوزن وكاين ناس نورمال، كيما نعرف بزاف ناس سمان تقول لك انا نورمال نحب روحي هكا، ما فيكاش مشكل، اللي يقدر يحب روحه هكذا يقعد سي با ان بروبليم. مي هي السمنه ماشي غير مليحه باش تكوني شابه ولا نو، حتى للصحه ماشي مليحه السمنه كيما عن بالكم، للقلب، السكر، بزاف امراض يجونا من السمنه. على هذه لازمنا نتهلاو في رواحنا ونتهلاو في صحتنا، لا تري امبورطون. قبل ما يكون الجمال هي الصحه الاولى ومن بعد باش يجي الجمال. وانا يا خواتاتي كامل نحب تكونوا شابين وكامل نحبوا تكون النتيجه مليحه. وكيما قلت لكم ما راني رايحه نبخل عليكم بحتى حاجه من اللي درتها. باغ كونط انا المرحله تاعي فرانشمون تاع 9 شهور كانوا فيها بزاف حوايج وبزاف تجارب وتعلمت درك كلش. صدقوني درك وصلت لمرحله نقيس روحي بعيني، كي نشوف روحي نقول راني شحال زدت ولا راني شحال نقصت. باغ كونط انا الكور تاعي يرفد بالخف لو بوا ونشيان بالخف، نرفد بالخف لو بوا ونشيان بالخف. نقدر ناكل 2 جوغ 3 جوغ مليح نلقى روحي زدت ب 500 غرام كيلو، كيما نقدر نشينهم تاني 500 غرام نقدر نشينها في نهار، ما عنديش اشكال في هذه الحاجه. سي بور سا نقول لكم البنات ردوا بالكم على رواحكم، خلونا من الحوايج السكريات، الغازوز، لي بات في الليل. ديري بليزير روحك مره في السمانه بصح ما تكتريش. كاين ناس يقولوا باللي عندي اليوم هذا اليوم مفتوح، ما كاش منها نهار مفتوحه للاخر، يسمى لي خدمتيه كامل في السمانه تعاودي تريكيبيريه في هذاك النهار. لا لا، كي تحبي تاكلي في هذاك اليوم المفتوح سيتادير تاكلي الحاجه اللي ما كنتيش قادره تاكليها توت لا سيمين بصح تاكليها بكميه قليله. هذا هو اليوم المفتوح، وتاكليها على 12 وتكوني هذاك النهار دايره في راسك باللي راكي رايحه تخرجي تتمشي شويه. ما لازمش ولا تاني كاين يقول لك وين ندير 10 ايام ريجيم ومن بعد نقعد 3 ايام نروبوزي. هذه غلط، تسمى تعاودي في المرحله اللي بديتي فيها. كي تبداو تكلوا على ربي سي بون، ما تحبسيش حتى توصلي وين راكي حابه واصله. انا البنات نعطيكم غير نصائح اللي يفيدوكم ماشي باش نهضر بزاف، نعطيكم الحوايج اللي جربتهم انا، الحوايج اللي جازوا عليا وما نبخلكمش بهم. كيما قلت لكم كلش نقوله لكم، واي حاجه حبيتوا تعرفوها ولا بلايص حبيتوا تسمانوا فيهم وبلايص حبيتوا تشيانوا فيهم عن بالكم واش تدوروا تخلوهم لي في لي كومونتير ولا تخلوهم لي في ما باج بريفي. البنات نقول لكم بور لو بروشين فيديو ان شاء الله، ونقول لكم ما تنساوش تدخلوا في القناه تاعي تابوني تخلوا لي دي كومونتير باش القناه تاعي تقدر تواصل وانا الفيديوهات تاعي يلحقوكم. نقول لكم تصبحوا على خير وفيديو بروشين ان شاء الله.